أنا عامل حاجة صغيرة كده لصديقي طبعا الشاعر الجميل إدوارد المصري. طبعا ما اسعفناش الوقت إنه نشتغلها بالشكل المطلوب، عشان كده الأول هنقول حاجة لمصر وبعدين نقول الأغنية دي. بكل فخر واحد بحب مصر، أنا بكل فخر واحد بحب مصر، بحب حواريها وكل ما فيها، بحب حواريها وكل ما فيها، بيوتها شوارعها كنايسها جوامعها، بيوتها شوارعها كنايسها جوامعها، وبلاد الكون جمعها عندي مش زي مصر، وبلاد الكون جمعها عندي مش زي مصر. أيوه يا اسكندرية بعشق كرم الشرقوة، والبنت المنصورية برقيها ألف رقوة، ومقام مولانا الشيخ بحب أهل طنطا، منوفية وكفر الشيخ رجالة مش أونطة، والأهرامات في الجيزة شباب نفسه عزيزة، سلام للفلاحين وتحية للصعايدة، سلام للفلاحين وتحية للصعايدة، والبندرية تمن في كل حتة في مصر. سلامات يا اسماعيلية درويش وسمسمية، مش ناس الدمياطية ولا أهل راس البر، بنها والقليوبية ومطروح يا أحلى بر، حوت بقى عالسويس ومصانع المحل، وخدني للعريش ومارينا وشرم يالله، وخدني للعريش ومارينا وشرم يالله، ده انا عمري ما شفت ابدا حته بحلاوه مصر. الله يبارك الله. احنا هنقول القصيده دي عشان كان الوقت سريع جدا، يعني مفيش يومين، فهنقولها برضو بشكل موال شويه. هي اسمها وحشتيني يا بهية. اسمها ايه؟ وحشتيني يا بهية برضو. بخل خالك المدور بكع بيها ناسي
نفسي حير. وبصت وقع من القلب مية، وبصت وقع من القلب مية. وحشتني حمرة خدودي والتلال اللي في مشيتي وعودي. فين راح زمانك يا حلوة؟ فين راح زمانك يا حلوة؟ ياللي مصر بيكي كانت أحلى غنوة، ياللي مصر بيكي كانت أحلى غنوة. أيام الحب والعشق كان مال القلوب، وحشني الياشمة. وحشاني يا مصر، وحشاني بنتك بهية. بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة طبعا أنا مع حبيبي وصديقي إدوارد دعطة، هو صديق عزيز جدا وشاعر من الشعراء اللي أنا بحبهم. النهاردة حفل تدشين الديوان الشعري اسمه حالة حب وسط الضرب، طبعا جاي أسند وأكون معاه في الاحتفالية الجميلة دي، وحغني له كده جزء من قصيدة هو عملها وأنا لحنتها، وحغنيها له النهاردة على العود كده كنوع من طبعا المشاركة وإني أكون معه طبعا لأنه هو صديق عزيز. في ألبوم اسمه حب ولا غلب، إن شاء الله نازل أول الصيف، جاهز عن نزول. أنا صورت منه أغنيتين، أغنية حب ولا غلب وأغنية يوم جوزنا، وربنا يوفق إن شاء الله.